كيف قلت؟ على ثلاثة. هات sachet الطهارة. طيب واش نقول لك الحاج؟ تفضل تفضل احكي لي شوية على الطهارة. اسمح لي شوف. شوف عندنا جزر نقطعوها على ربعه. تاع ال côtelette شواه وحده، تاع البرمة وحده، واللي راح دس مثلا واللي راح يروح للعيد مثلا واللي راح تصدق وحده. احكم لي شوف اسامة هاك. هاي عندنا هذا مسلم نقطعوه على زوج. اهم حاجة الماء. عندنا هذه الفلكه وحدها، هذه نقطعوها تاع الشوا. مراد خلصت. كاين اقبال كبير. كاين هي كاين اقبال كبير في التقطاع. هذه جديدة جديدة مش كما العام اللي فات وانما الحمد لله. جديدة جبتوها شوف شنو خرجت من الحاج هكا هات côtelette. مرحبا بكم في اي وقت. السيد سمير ديري. كل عام تعيدوا بخير وعافيه. هاي هاو ال côtelette. كاين اقبال بزاف شوية. كاين ايه كاين والحمد لله. هيا زيد عقب ال côtelette مثلا. هاو côtelette الجاري من هي؟ من هي هذه هو الكوتليطات رانا نقطعوا فيه منه. عم يفصلوا فيه على زوج. هذا فيه ال côtelette، فيه شوية شربه. فهمتني؟ ها واهم حاجة لازم تقطع المخ. وين كان؟ هذا هنا جديد تاع فارس تاع فارس. هذا كل جديد يقطع لك الراس. من هي ال côtelette. هذا يروح côtelette. طلعه طلعه. هذا يروح الشربه. والرجل هذيك مثلا اللي خاطر كان راح يدير مزاب وكان مثلا راح يصدق في مراة complet كان يخبيها العاشوره الواحد هاي يا فلسطين العقوبة ان شاء الله العام الجاي ان شاء الله. حكيم وهذه البرمة وحدها ونيبولا كاين نكتب نقطعو وكتب يقعد العاشوره راك فاهم؟ يقعد العاشوره نكتب زيد هذو الكويسهم يقعدوا سكان من الكويس الاخرى هذا من زيد واش راح نقول لك؟ الرقبة هي برمه. كاين اقبال شوية. نعم كاين اقبال شوية مع المواطنين ولا ناقص؟ هو ناقص ياسر. سنة كل نص البلاد ما ذبحش. فهمت يا شيخ؟ زيد يعني الخلق الناس ما عندهاش خروب ب10 ملايين ب8 ب9 منين راح تجيب؟ هاي نص البلاد وكل ما ذبحتش. فهمت؟ نعم شوية تقطاع نقطعوا حاجة زينة حاجة نظيفة. مرحبا بالناس الكل حاجة نظيفة. نعم نقسموها côtelette وحده والبرمة وحدها والشربة وحدها وحاجة زينة وحاجة نظيفة. واللي حاول يصدق يصدق كتف. كاين ناس تنحي كتف تصدق كتف يقول له خليه كتف لي نصدقوا ولا خليه العاشوره. العاشوره هذه. اخويا المواطنين هم يجيبوا فيه اللحم يقطعوا فيه عادي. تقطعها وكل واحد كبار يقطع ال côtelette، الناس راه كل دايرة ال côtelette سخانه على باك ضرهم الطعام وذيك ياكلوا والله في الشواء. راه الزاج راه كل يقول لك ديرها لي شواء، ما مشي يخرجوا حتى في حاجة بخلاف الشواء. قطعوا على 4. ها نقطعوا لهم على 8 على 10، ها قطعوا لهم عادي، ها رانا نقطعوا لهم côtelette عادي بالبيع. ناس الكل راها مرحومه في رحمه رب العالمين. ولا كاين اقبال بزاف. كاين اقبال فوق القانون. يقول لك الجزائري ما يعيدش، راه معيد الكل والله، غرام في نعمه هذه. السلام عليكم. السلام ورحمة. حكينا شوية على تاع الجزر. خويا عيدكم مبارك، كل عام والامه الاسلامية بخير. استقبلنا المواطنين نهار عيد الاضحى. كل واحد كيفاه يقطع الزجره تاعو، كاين اللي يقطعها على 4، كاين اللي كيما نقولوا يخلي يقول لك خلي لي الكتاف، كاين اللي يقطعها complet كيما نقولوا، كل واحد وكيفاه. كاين اللي كيما نقولوا يقول لك خلي لي يصدق، يقول لك خلي لي طابق، وواحد يقول لك خلي لي كيما نقولوا قشوش complet. كل واحد وكيفاه.